السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي نبداوه بالصلاة والسلام على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بديت معكم البنات هنايا بالحويجات الضراويه للدخول المدرسي. والله الله خديتهم لها البارحة البنات في العشية. تخيلوه من التراويه لواحد الاهمال ما تصوروهش. واخا زعما كنطيب لها ما تاكل وكنديها ونجيبها. عرفتوا الورقة ديال الادوات عطاوها لها هما الكتوبه، هما عطاوه لهم في المدرسة، ولكن هاد الدفاتر وهاد الادوات حنا نشريوهم لهم. عرفتوا عطاوها الورقة هذه اكثر، المهم تقريبا داك النهار اللي وقع زلزال صافي ما خديت لها حتى شي حاجة. لله البارح في العشية خرجت وخديت لها. هانتوما كي كتشوفوا الكرطابه والادوات، راكم عارفين الوليدات الصغار البنات كيبغيو هكا كيفرحوا مساكن، هما ما عارفينش يعني، واخا عارفين ممكن ما حاسينش هذا الاحساس ديالنا حنايا. ايوا المهم البنات ضروري الانسان يرجع للايام الطبيعية والحياة الطبيعية، واخا القلب مجروح راه ربي اللي عالم به. والله البنات كنت ترقبوا على داري كي دايرة. تهربوا عرفتي، تهربي غادي تهربي. الحوايج تجمع لي التصبين، ما كندير حتى شي حاجة، ما نحلفش على الطياب. كنطيب داك الكويس د القهوة في الصباح، والغدا اللي درتو من الغدا نتعشاو به. وشاده التليفون البنات وكنشوف، كنهضر مع صحاباتي هنا، كنهضر، كنخرج، كنديبلاص. ما كنصور لكمش داكشي اللي كنديرو. الله يتقبل يا ربي ويجعلو لله. البارح راه بارطاجيت معكم غير بعض اللقطات من داك الاجواء اللي عشناها هاد الايامات. كل نهار انا وبادر كنا بحال هكا كنخرجوا كنمشيو للجروبات، كنشوفوا شنو كاين، شنو ناقص، شنو خاصنا نصيفطو، شنو خاصنا نديرو، وكلشي الحمد لله مشى بخير وعلى خير. خرجوا البارح 8 الكاميونات ممتازة، والبارح 3. المهم الحمد لله صافي. انا دزت نفطر البنات فطور عادي، درت كاس الحليب والقهوة، تاديت راويه شربات، هي كتشرب الصباح غير الحليب بالشكلاط، ما كتبغيش تفطر لي. صافي ودرت لها ال goûter ديالها. ما عندي الخاطر نصور لكم داك التفاصيل ولا حتى شي حاجة، والله الا قلت غادي نبارطاجي مع البنات داكشي اللي غنديرو غنبارطاجيه معكم بلا زواق بلا حتى شي حاجة. فطرت البنات اللي قسم الله شوية ديال، جبت معايا واحد الباكيطه فاش وصلت راويه. صافي شوفوا عرفتوا الحوايج، راه الدوش مشقلب، والدوش كامل عامر بالحوايج، مرونين. ومع التلالي ال produit ديال الماكينة لله دزت جبتو وخديت البنات هذا الكف هذا. اول مرة انا غادي نستعملو بصراحة الله، اول مرة غنستعملو. كنت كنستعمل اوني وما نكذبش عليكم البنات، عرفتوا كيخرج الحوايج واحد الريحة كيخلي عرفتوا الدوش قلبو بالريحه كتحمق، والحوايج عرفتوا فيهم واحد الريحة كتحمق. المهم عجبني الصراحة الله عجبني. ايوا صافي قلت بعدا ندور شوية في الدار نطوي غير داك الحويجات. عاد باغا البنات الناموسيه ديال راويه نقلبها بزاف، كنتو قلتوا لي قلبيها، ولكن والله البنات الخاطر ما كاين ديال حتى شي حاجة. صافي غادي نرجع شوية بشوية ننظم الدار. راكم عارفين دابا القراية وال programme يعني عامر مشارجي مع راويه، كنديها ونجيبها، راكم عارفين البنات يعني الوقت ما كاينش. المهم اول حاجة البنات فطرت، دورت الماكينة، مشيت طلقت القران حيت كان يعجبني فاش نطلق القران نتصنتلو. وغادي نطرف هكا شوية الصاله البنات، غادي نطرف الصاله. المهم درت سورة الكهف البنات رائعة جدا، هي ولا البقرة ولا القران كامل زوين، غير هي كتعطي واحد الطاقة ايجابية في الدار البنات زوينة. وانا كندير داك الرقية ديال المنزل كنديرها. صافي دزت هنا البنات للصاله كنجمعها، عرفتوا كنجلسوا فيها كنشقلبوها، زعما راه داك النهار انا فاش صورت لكم فيديو راه غير ضحكت معاكم، اما حنا راه كنجلسوا فيها. راه ما يمكنش عندي تلفازه، انا عندي تلفازه وحده عندي هنايا في الصاله، ما عنديش زعما تلافز بزاف، اختكم ماشي راه شابعه تلافز، تلفازه وحده كنتفرجوا. راكم عارفين ضروري بنادم كيقنط كيبغي يفوج، وانا راه يعني ضروري الحاجة كتستهلك. بالنسبة للمخاد مازال كنت دايرة باش ناخذ اللاواط ونجيب شي واحد يعمرهم، قال لي بدر نجيبو شي معلم هو اللي يعمرهم لنا باش يعمرهم لنا مزيان. ايوا مع هذا الشيء اللي وقع صافي كلشي البروغرامات تحيدوا، والله الا كلشي تحيد وحتى حاجة. بعدا انا والله البنات الا كنهضر على راسي اقسم بالله الا حتى حاجة ما بقات كتبان لي زوينة. صافي ولات كتجيني الحياة عادية، ما عمري ما نحلم ولا نقول غادي ندير ولا نقول غادي نفعل ولا نقول خصني نمشي لهاد البلاصة، خصني نوجد لهاد الشيء. الله يرزق غير الصحة والسلامة. والله منين نصبح بالروح ديالي وحياتي وبنتي حدايا وراجلي مزيان، مهمتي مزيانه، عائلتي مزيانه، نحمد الله ونشكر ونقول الحمد لله. هاد النهار راه كلشي مزيان. عاوتاني لا غد ليه هكاك صافي، هكا قررت نعيش حياتي. ما نحاول نبعد على الحاجة اللي نحاولوا نبعدوا على النميمه، نحاولوا نبعدوا على الغيبه، نحاولوا نبعدوا على النفاق، نحاولوا نكونوا صريحين مع راسنا، ما ناديو حتى شي واحد. وحيت الحياة قصيرة، هانتوما شوفوا دابا غير الكوارث، غير الكوارث الطبيعية. مساكن خوتنا في ليبيا، زعما الله يكون معاهم، قلبنا معاهم، حتى هما زادوا المونا. انا يا البنات عرفتوا ما نقول لكمش، راه والله القسم الى القلب ديالي راه ربي اللي عالم به. ما عرفتش واش مرات، واش ما عرفتش البنات. اي والله يكون معنا يا ربي، الله يكون معنا ويرحم خوتنا يا ربي، ويجعل اي حاجة يجعل فيها الخير. والله صافي البنات، هنايا الصالون غير طرفتو. الزربيه البنات راه خديت لها aspirateur ومازال ما استعملتهاش. المهم دابا نبارطاجيها معكم ان شاء الله. هنا شوفوا البنات البيت الراوية كي داير. راويه ما كنعساش في بيتها من داك الواقعة، داك الليلة بداك الرعب كنعسها حدايا، ما كنقدرش نفرقها نهائيا. ومازال باغا ناخذ لها داك الجنيبات ديال الناموسيه، حيت طاحت لي داك النهار من الناموسيه وتفرعات لي من يدها، كانت كتحلم وتخلعات وطاحت. وباغا البنات دابا غنطوي هاد الحويجات، غير نطويهم، يعني غير داك الشقة غير تدواز. ما نكذبش عليكم ما عنديش داك الكنال التسياق والحكان والفريك، كنقيلو كنسيقو كنحكو كنفركو كنصبنو كلشي كيرجع يتوسخ. ما عنديش البنات الخاطر لهادشي، ولا الشهيوات، ولا زعما نطيب، ولا حيت مازال البنات الجرح، ومازال الناس تحت الانقاض، مازال ما جبدوش، مازال ما دفنوش بعد الموتى، مازال بزاف د الحوايج. وحق الله البنات الا الشقة هاد البيت غير كندوز من حداه كنشوف داك الحوايج مكركرين، ومع راني كنصبن باغا ندير الدوراز ديال الماكينة في خطره واحدة باش نشر في السطح. قلت غنحيد اللي موسخ باش حتى هو نصبنو، غير باش ما يزيدوش يتعرموا عليا بعدا غير الحوايج. اما ال ménage وداك الشيء كامل ما غندير حتى شي حاجة دابا، ما عنديش البنات اليدين اللي ندير بهم شي حاجة، ما نكذبش عليكم. والله الطياب عرفتوكم ما كانتش راويه كتقرا، ما زعما غادي نقدر ما نجيب شي حاجة من الزنقة شنو غادي تاكلي، كتخافي غير داك الساندويتشات غير داك الشيء. اللهم كتقولي كنطيب البنات داك الكوكوط، راكم شفتوا الفطور الخبز والزيت، ما كندير لا حرشه لا كيكة لا حتى شي حاجة. وهادشي اللي كان، والله ما نكذب عليكم ما نخبي عليكم. واحد الحزن عايشين فيه راه كاملين بينا. شوفوا انا راه الفيديو بارطاجيت معكم النهار ديالي وصافي، يعني داكشي اللي درت فيه. البنات كيقولوا لي ابتسام فين غبرتي، كيخافوا عليا مع الحمال اللي كيتبعوني وكيبغيوني كتشوشوا عليا، الله يكبر بكم. البارح راني حطيت لكم واحد ال post البنات، قلت لكم على حساب بغينا نديرو groupe انا وبادر، على حساب باش نزيدو التبرعات. صحاباتي اللي في كازا تواصلوا معايا قالوا لي ابتسام غير بلا ما تزيدي، حيت راه stock عندهم ضاعت لهم الماكلة، وقع الشفاره، بزاف د الحوايج وقعوا. داكشي باش انا الراس ديالي مراون مع هادشي. يعني بغيت ندير بزاف د الحوايج، بغيت عرفتونا صافي. كنا غادي ديسيديت البارح، قلت لبدر نمشي، قلت له صافي نمشي واخا حامله واخا نمشي نشدو الطريق ونمشيو. قال لي اللي بغيتي انايا عليك نتيا، راويه كنت غنخليها مع ماما. وفاش صحاباتي بقاو عليا لا ابتسام لا ابتسام، حيت بزاف صحاباتي من بين ال TikTokers اللي كتشوفوهم في الانترنت، حيت انا كي كتعرفوا راه واخا youtubers انا راه عندي حتى الانستغرام طالع الحمد لله، وعندي صحاباتي فيه بزاف منهم اللي راهم مع القافلة، اللي كنقول لهم تبارك الله عليكم تبارك الله عليكم، اغلبيتهم صحاباتي تبارك الله عليهم، زعما داروا واحد المبادرة زوينة بزاف، الله يعاونهم ويوفقهم الخير ويجعلهم ربي فيها كل الخير يا ربي، ويربح ويبعد عليهم ولاد الحرام كاملين بهم. وقع بزاف الاختلاس، وقع بزاف الشفاره، الانسان كيشفر في هاد الظروف، ما زعزعوش الزلزال، ما زعزعاتكش كارثة طبيعية وقعات، يعني ما هزت فيك حتى شي ساكن. الناس داين تبرعات، داروا قصيدات بالطوموبيلات، الناس مساكن. واحد السيد مات مسكين داي غير التبرعات، مسكين جاتو زمان قلبية مات، يعني وقع بزاف الحوايج. صافي حنايا هنا بالنسبة حنا في تازا لقينا مشكل ديال ال transport، واخا تواصلت مع بزاف الشركات اللي كيديروا الاعلانات ديال انهم فابور، كيقول لك حنايا راه حنا خرجنا داك الكاميونات اللي عندنا وداك الشيء، يعني ما بقى ما عندهمش اللي يزيدوا يخرجوا. ما التبرعات حتى لهنا تبارك الله شنو تواصلوا معايا ديال الناس البارح باغيين يعطيو التبرعات، ولكن ال transport ما كاينش. شكون لقينا ال transport؟ كنت اختكم غنكون في مراكش وغنكون امزمز. بزاف اللي صيفطوا لي قالوا لي ابتسام راه امزمز في انستغرام، امزمز راه متضررين بزاف ومازال ما وصلوهمش المساعدات. الله يكون معنا، الله يكون معنا. المهم اختكم كيف ما شفتوا داك الحوايج البنات طويتهم، حيت لي تصبن. تخيلوا جاني واحد الاتصال غير لله كملت لا خرجت وعاد رجعت عاوتاني وعاد نشرت الحوايج في السطح، ما صورتش معكم العقل ما بقاليش انني نصورهم. وعرفت قال لي بدر الحمد لله اللي نشرتيهم في السطح ما خليتيهمش يبقاو هكاك. قلت له شنو راه نقدر نخليهم زعما على ماشي مشكل. المهم هو انه الانسان يكون داك الروح داك القلب ديالك كتحسي به مألم، يعني بعدا كتعيشي داك الحزن مع داك الناس. ما يمكنش الناس انا راه والله القسم الا كنطيب هذا الشيء وكنقول يا ربي الحبيب، زعما واخا كنطيب هذا الشيء بسيط، ما راكم شايفين ماشي كندير شي حاجة كثيرة ولا غير اللي قسم الله، وكنقول مساكن داك الناس واش راهم واكلين، واش راهم شاربين، واش راهم ناعسين، واش راهم. الله يكون معنا يا ربي. المهم البنات سمحوا لي على هذا الفيديو، انا اختكم هكا دايرة، انا راه قلبي مألم ومدمر، ويعني واخا بارطاجيت معكم الروتين بداك الشيء اللي كنعيشو واللي كنحسو. المهم صافي حطيت الغدا هنايا البنات، وحتى انا غنسالي معكم الفيديو. قبلوا على هذا الروتين هذا بزاف بزاف، مازال ان شاء الله تتحسن هذه الظروف، وان شاء الله رجع معكم الابتسامة الطبيعية ان شاء الله، تنحسوا بداك الناس تحسنات الوضعية ديالهم، وتا حنا غادي نرجعوا طبيعيين كيف كنا.